السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dear students of the third secondary، حبايبي طلبة الصف الثالث ثانوي، كل سنة وانتم طيبين. إن شاء الله تكون سنة سعيدة عليكم بإذن الله تعالى، وتتكلل بكل نجاح وتفوق. النهاردة بإذن الله تعالى معانا حلقة جديدة مقدمة من أحداث اليوم التعليمي، وهنناقش فيها نص أحداث القصة أو أسئلة على أول 3 chapters، 3 فصول في قصة The Prisoner of Zenda، سجين زندا. الأسئلة اللي معانا النهاردة ليها حيثية خاصة، إن الأسئلة بتاعت النهاردة هنسأل بيها عن أحداث معينة. طيب، هو احنا في الامتحان هيجيلنا سؤال القصة عبارة عن إيه؟ هيجيلك عبارة عن 4 أسئلة. choose the correct answer، اختر الإجابة الصحيحة من أو A B C أو D، وبعد كده يجيب لك سؤالين منهم أو 3 أسئلة تجاوب منهم 2. منهم سؤال هيسألك عن أحداث، وسؤال تاني هيسألك عن رأيك، أو بنقول عليه أسئلة الكريتيكال ثينكينج، التفكير النقدي. طب ومع ذلك لازم تبقى حضرتك عارف الأحداث كويس جدا جدا، وده اللي احنا إن شاء الله هنناقشه النهاردة في مراجعتنا. تعالوا كده نبدأ إن شاء الله تعالى مع أسئلة Chapter 1 الفصل الأول. هناخد سؤال سؤال ونناقشه مع بعض بالإجابة والترجمة إن شاء الله، وتبدأ تركز معايا كده بسؤال سؤال. وبسم الله الرحمن الرحيم. بيبدأ chapter 1 بأول سؤال. مثلا معانا بيقول لنا why doesn't Rodolph work؟ ليه رودولف doesn't work ما بيشتغلش؟ هنقول كده as he is rich enough، لأنه غني كفاية. he enjoys an important position in the society، وليه مكانة مجتمعية كبيرة جدا. و he belongs to an important family، وطبعا بينتمي لعائلة كبيرة أو عائلة مهمة. طيب سؤال زي دوت ممكن يجيلي في الاختيارات، قال لي طبعا هيجي لك مثلا روبرت أو رودولف راسندل doesn't work because، وتبدأ تكمل، فلازم تركز فيه جدا. نمبر 2 بيقول لي how does Rodolph defend himself in front of Rose for not being lazy؟ ازاي رودولف راسندل بيدافع عن نفسه قدام روز علشان ما تقولش عليه ان هو كسلان؟ طب السؤال نفسه ممكن يجي بطريقة تانية، يقول لي mention 3 skills that Rodolph has، اذكر 3 مهارات لرودولف. طبعا هنقول كده he graduated from a German university، هو تخرج من جامعة ألمانية. جميل. he speaks a lot of languages، هو بيتحدث الكثير من اللغات. he is good with gun and a strong swordsman، هو كويس في ضرب النار وكمان مبارز جيد. he is a very good at horse riding، وهو كويس جدا في ركوب أو امتطاء الخيل. Number 3 according to Rose، طبقا لروز how was Rolf different from his brother Robert؟ طبقا لروز كيف كان رودولف راسندل مختلف عن أخوه روبرت؟ الإجابة على السؤال ده هتنقسم لقسمين. القسم الأول in appearance، في المظهر. بيقول لي unlike Robert، على عكس روبرت رودولف has red hair، على عكس روبرت رودولف راسندل عنده red hair. طيب تعالوا كده نكمل الإجابة نفسها. بيقول لي طيب in character، في الشخصية، بيقول لي إن رودولف is responsible person، روبرت is a responsible person، روبرت شخص مسؤول. however، بالرغم من ان رودولف only sees opportunities in his possession. خلي بالك ده محل سؤال كويس قوي في الاختيارات، اللي هو however رودولف only sees opportunities in his possession. طيب number 4 بيقول لي what kind of work does Rose suggest Rodolph should do؟ what kind of work، ايه نوع العمل اللي روز اقترحته على رودولف؟ هنقول كده she suggested working for Sir Jacob Prodile أو Prodile، هي اقترحت عليه العمل مع سير جاكوب برودايل. Number 5 why has the Rassendel family been interested in the Elfberg family؟ ليه عيلة راسندل مهتمة بعيلة ألفبرج؟ ايه السبب؟ تعالوا كده نشوف. بيقول لي as Countess Emilia Rassendel married a member of the Elfberg، يعني ان العمة او كونتيس ايميليا عمة رودولف راسندل كانت تزوجت عضو من اعضاء العائلة الملكية إلفبرج. Number 6 بيقول لي where does راسندل decide to travel to؟ اين قرر راسندل السفر؟ و what does he tell the family about his plans؟ وقال لي العيلة بتاعته ايه عن خططه؟ هنقول كده he decides to go to Ruritania. ليه؟ هو بيقرر الذهاب إلى روتينيا ليه؟
to attend the coronation of the king عشان يحضر حفل تتويج الملك. طب he tells them that he is going walking in the Alps وهو قال لهم ان هو يذهب الى التمشية او في رحلة مشي او في رحلة الى جبال الألب. طيب number 7 بيقول لي what did Rudolph tell Rose he was going to do in the Alps and why؟ هو قال لهم هيروحوا يعمل او يروح يعمل ايه في جبال الألب ولماذا؟ قال لي he was going to write a book about social problems. هو كان رايح يألف او اللي قال لهم انه رايح يألف كتاب عن social problems او المشكلات الاجتماعية. as he didn't want her to think he was lazy لانه ما كانش عايزها تفكر ان هو lazy. طيب نكمل كده مع اسئلتنا. number 8 بيقول لي what does the owner of the inn think of Michael Duke of Strelso؟ طب كان رأي صاحبة الحانة ايه في الدوك مايكل؟ قال لي طبعا she think he should be the king instead of his brother. كان رأيها ان هو يبقى الملك احسن من اخوه او بدلا من اخوه. he cares about the people بيعتني من الناس so people like him وعشان كده الناس بتحبه. طيب number 9 بيقول لي why was the king less popular than Michael with the people of Ruritania؟ لماذا لم يكن الملك محبوب مثل مايكل لدى أهل روريتانيا؟ طيب تعالوا نشوف السبب. بيقول لي as he has been abroad for most of his life لأنه كان بره البلد معظم حياته. he lives only for his pleasures وهو عايش بس علشان الأشياء اللي بتسعده and doesn't care about people ولا يهتم بالناس. number 10 why does Rassendel decide to walk through the forest the next day؟ ليه رودولف راسندل قرر انه يتمشى في الغابة تاني يوم؟ طبعا الإجابة to meet the king ليقابل الملك. ربما يقابل الملك ما كانش متأكد 100%. طب number 11 who does Rassendel meet in the forest؟ رودولف راسندل بيقابل مين في الغابة؟ قال لي طبعا بيقول لي هو بيقابل كولونيل سابت فريتز and the king later. شاف كولونيل سابت وفريتز وبعد كده الكينج. number 12 why were Sapt and Fritz surprised? Why were Sapt and Fritz surprised to see Rassendel in the forest؟ ليه سابت وفريتز كانوا مندهشين أو اتفاجئوا لما شافوا راسندل في الغابة؟ قال لي because Rassendel and the king looked like identical twins. لأن راسندل والملك الحقيقي كانوا بشبه أو مثل التوأم المتطابق. number 13 بيقول لي describe the castle of Zenda. اوصف لي قلعة زندا. بيقول لي كده it was very old but well built with a moat all around it. كانت قديمة جدا ولكن مبنية بشكل جميل قوي أو مبنية كويس وكان في موت بنقول عليه خندق مائي يحيط بها من جميع الجوانب. طيب بنكمل كده وصف القلعة بتاعت زندا. بيقول إن كمان it could be reached only by a drawbridge. لا يتم الوصول ليها إلا بطريقة واحدة عن طريق الدروبريدج الكوبري المتحرك between it and the mansion بينها وبين المنزل القديم. number 14 what are the differences and similarities between Rassendel and the king؟ إيه هي أوجه التشابه والاختلاف ما بين راسندل والملك؟ number 14 كده نشوف الإجابة. بيقول لي هنتكلم الأول عن similarities التشابهات. بيقول لي both of them like to lead an easy life. كلهم او الاثنين كانوا عايزين يعيشوا حياة سهلة. طيب number B بيقول لي both of them enjoy an important position. وكلاهما لديهم منصب او مكانة مجتمعية مهمة. طب number C they are like identical twins. هم كانوا مثل التوأم المتطابق. طيب ده بالنسبة للsimilarities. طب differences بيقول لي راسندل is a good fighting man. راسندل محارب قوي. but the king isn't. ولكن الملك ما كانش كده. number B راسندل is a centimeter or two different in height. يعني راسندل كان سنتي أو 2 أطول من الملك. طيب number C راسندل's face is thinner than the king's. وش راسندل كان أرفع بشيء بسيط جدا من وش الكينج. طيب تعالوا كده نبدأ في أسئلة chapter 2. أول سؤال في chapter 2 بيقول لي why does Fred say that it's not a good time for Rassendel to visit Strelso؟ ليه فريتز بيقول إن مش من الوقت ده أو مش الوقت الكويس أو ده مش الوقت الصح إن رودولف راسندل
يزور فيه سيرلسو. قال لي طبعا رأيه كان مهم جدا ان because this would create problems، ده كان ممكن يعمل مشاكل، as people might get puzzled of being double for or to the king. طبعا هو كان خايف يعمل مشاكل ان الناس تشوف انه double للكينج او بديل للملك. طب number 2، how does the king react to Fritz's suggestions and what does that tell you about the king؟ طب الملك الحقيقي كان رأيه ايه في الكلام دوت، وده يخبرنا ايه عن شخصية الملك. قال لي he paid no attention to it، ما التفتش ليه او يعني ما اهتمش. instead بس وبدلا من ذلك he invited Rodolph to share his meal، ودعا رودولف او عزم رودولف اللي يتشارك معاه وجبته. he is careless، طبعا رأينا فيه وده شخصيته، he is careless and irresponsible، هو مهمل وغير مسؤول. he cares for nothing but food، لا يهتم بشيء إلا الطعام. number 3، what advice do Sept and Fritz give the king and why؟ النصيحة اللي سبت وفريتز بينصح بها الملك ولماذا؟ بيقول لي طبعا كانت not to eat too much and sleep early to attend the coronation، انه ما ياكلش كتير وينام بدري علشان حضور او عشان يحضر الحفل التتويج. number 4، why don't Fritz and Sept eat very much؟ ليه فريتز وسبت ما اكلوش كتير؟ بيقول لي because they need to get up so early، لانهم محتاجين يصحوا بدري جدا the next day، اليوم التالي. ليه؟ to take the king to Strelso for the coronation، عشان ياخدوا الملك إلى ستريلسو بحيث يحضر الكورونيشن. number 5، what happens at the end of the meal؟ what happens at the end of the meal؟ ايه اللي بيحصل في نهاية الوجبة؟ what is the result the next day؟ وايه النتيجة او نتيجة ده ايه اليوم التالي؟ طبعا اللي حصل ان the king is poisoned because of the cakes sent by the duke. طب والنتيجة ان the result is that the king can't walk up the next morning. So Sept asks Rasandal to impersonate the king and be crowned instead. طيب كلام جميل. تعالوا كده نكمل أسئلتنا في chapter 2. بولي why does the king why does the duke poison the king؟ ليه الدوك بيسمم الملك؟ قال لي طبعا واضح جدا ان to prevent him from attending the coronation، ان علشان يمنعه من حضور الحفل. number 7، why wasn't Rasandal as sick as the king was؟ ليه رودولف راسندل ما تعبش زي الملك ما تعب؟ قال لي because he ate only one of the poisoned cakes، لانه كل قطعة واحدة من poisoned cakes، الكعك المسموم. طيب number 8، how did Sept plan to save the king's situation after being poisoned؟ كيف خطط سبت لينقذ موقف الملك بعد التسمم؟ طبعا الخطة كانت كالآتي: he dressed Rasandal in the king's clothes، they moved the real king to the cellar، okay، they left Joseph at the hunting lodge to take care of the king، وبعد كده he, Fritz and Rasandal left Zenda and went to Strelso without waiting for the Duke's guards. number 9، why do they go to the station early instead of waiting for the Duke's guards؟ ليه راحوا بدري وما استنوش رجال الدوك؟ لأن as they discovered Michael's plan، لأن اكتشفوا خطة مايكل to poison the king and kill them، إن يسمم الملك ويقتلهم. number 10، بيقول لي when will Sept and Rasandal got the king to Strelso، to get the king to Strelso، هنا get مش got. طيب هنقول كده after the coronation is finished، بعد انتهاء حفل التتويج. number 11، why did Fritz and Sept look up Johann's mother with the king؟ طب ليه حبسوا يوهان's mother مع الكينج؟ قال لي as she overheard them، لأن سمعتهم and knew about their plan، وهي عرفت خطتهم. number 12، بيقول لي what is the first thing Sept and Rasandal do when they reach the capital؟ ايه أول حاجة؟ قال لي they went to a restaurant to have breakfast، راحوا المطعم بتاع المحطة عشان يتناولوا الفطار.
Number 13. Why aren't the people from the palace at the station in Strelso to meet Sabt and Rasandal? ليه ما كانش في حد من القصر في المحطة لاستقبال سابت وفريتز وراسندل؟ طبعا as they arrived an hour earlier than expected. طيب number 14. Why was Rasandel worried when he saw Antoniette? And he thought that she would cry out that he isn't the real king. ليه رودولف راسندل قال ان she will cry and she would cry to tell everyone that I'm not the real king. هو قال ان هي هتصرخ وتقول للناس ان انا مش الملك الحقيقي، ولكن هي ما عملتش كده، طلعت ست جدعة. طيب chapter 3 او احداث الفصل الثالث والاخير في مراجعتنا النهارده. Number 1 really what kind of people lived in the old part of the city. ما نوع الناس الذين عاشوا في الجزء الفقير من المدينة؟ اللي طبعا they were poor people، هم الناس الفقراء. طيب نكمل كده مع chapter 3 أو الفصل الثالث. Really what does Rasandel do when the marshal wants him to ride along the old part of the town؟ عمل ايه رودولف راسندل لما المارشال طلب منه يمشي في الاولد تاون او في الاولد بارت؟ قال he continued riding through the old part alone without guards. طيب number 5 او sorry number 3. Why is Sabt so anxious about Rasendel's decision to ride alone through the old town؟ بصراحة كان حقه ينزعج. قال he was afraid that Rasandel might be killed and as a result his position would be difficult. طبعا كان خايف انه رودولف راسندل يتقتل وساعتها موقفه كان هيبقى صعب جدا. 4. بيقول لي why does Michael's face turn white when he sees Rasandel at the palace؟ ليه وش مايكل غير كده لما شاف رودولف في القصر؟ بيقول لي as he planned to poison him، لانه طبعا كان مخطط انه يسممه and he didn't expect to see him again، وما توقعش يشوفه تاني. Number 5. Does Michael realize that Rasandel isn't the real king؟ How do you know؟ طب سؤال مهم، بيقول لي كيف عرفت، او بيقول لي هل رودولف او دوك مايكل عرف ان رودولف مش الملك، وازاي عرفت؟ طيب الإجابة no، في البداية لأ. He doesn't realize at first as his face got white when he saw him at the palace. لأ ما عرفش في الأول بدليل إن وشه ألوانه اتغيرت لما شافه في القصر. Later وبعد ذلك he realized as he got a message from Zenda that all is well. وبعد كده أدرك إن الموضوع فيه حاجة لأن جات له رسالة من زندا إن كله تمام. طيب نكمل مع أحداث chapter 3 مع السؤال السادس. Does the princess know that Rasandel isn't the real king؟ هل الأميرة عارفة إنه مش الملك الحقيقي؟ لا طبعا. No she doesn't، لا بتعرفش. He has changed a little، اتغير بسيط. He became more serious and thinner، هو بالنسبة لها بقى جد أكتر ووشه رفع شوية. ده كل ما في الأمر. Number 7. How did Sabt plan to get the king back to his palace in Strelso؟ كيف خطط سابت لإرجاع الملك مرة أخرى إلى قصره في سترالسو؟ بيقول لي طبعا الخطة كانت بتقول إن after the coronation was finished Sabt and Rasandel would go off to the hunting lodge in Zenda. Sabt would return to Strelso and Rasandel would cross the borders of Ruritania. ويا دار ما دخلك شر. طيب number 8. What does Fritz do while Sabt and Rasandel go to Zenda؟ الباشا بيعمل إيه؟ قال لي طبعا he will tell everyone that the king has gone to bed and that he is not to be walking until 9 o'clock tomorrow morning. جميل. Number 9. Why do Rasandel and Sabt need a permit to leave the city؟ ليه هم محتاجين تصريح عشان يخرجوا من المدينة؟ قال لي لأن as all the gates guards هنا معلش غلطة مطبعية هي تتبدل بكلمة gates. As all the gates of the city must have been closed at that time. لأن كل البوابات في المدينة هتبقى مقفولة في الوقت ده من اليوم. Number 10. How do Sabt and Rasandel got out of the palace؟ كيف خرجوا من القصر؟ قال لي they got through a panel
in the wall into a dark secret passage that leads to a street back to the palace gardens. جميل. Number 11. بيقول لي how do Sapt and Rassendal get a permit from the king؟ طبعا هم حصلوا على التصريح ازاي؟ Sapt copied the king's signature. Sapt قلد امضة الكينج to permit from عشان يخرجوا من المدينة. Number 12. What else is riding? Oh, sorry. Who else is riding at Zenda behind Sapt and Rassendal؟ مين اللي راكب حصانه وماشي ورا رودولف راسندل وسابت؟ طب تعالوا كده نشوف مين اتنين من الناس اللي هنحبهم جدا. مايكل and ماكس هولف. مايكل and ماكس هولف. مايكل وماكس هولف. طب مين ماكس هولف؟ قال لي يوهان ذا برازر، اخو يوهان اللي هو احد حراس دوك مايكل. Number 13. What do you think the message all is well mean؟ تفتكر معنى كلمة all is well ايه؟ بيقول لي the king is kidnapped and imprisoned in the castle of Zenda. معناها ان الملك اتخطف واتحبس في قلعة زندا. كمان ان جوزيف is dead، جوزيف اتقتل. وان يوهان's mother is taken back to Zenda، وتم اخذ يوهان's mother الى زندا. Number 14. بيقول لي what do Sapt and Rassendal find in the lodge؟ قال لي طبعا Joseph is killed and the king isn't there. جوزيف مقتول والملك ما كانش هناك. 15 بيقول لي what does Sapt want Rassendal to do to worry Michael more؟ وحلو مهم جدا to worry Michael more. رودولف او سابت كولونيل سابت كان حب رودولف يعمل ايه علشان يقلقوا دوك مايكل اكتر. قال لي to continue pretending to be the king، ليبقى او ليستمر في تظاهره بانه الملك. وطبعا دي حاجه خطيره، هنعرف رودولف راسندل هيوافق ولا لا ان شاء الله في الحلقه اللي جايه مع مراجعه النص الثاني او الثري تشابترز الاخرين في prisoner of زندا او سجين زندا. ربنا معاكم، ربنا يوفقكم ان شاء الله. ابعتوا لنا في تعليقاتكم كل اللي انتم محتاجينه يتشرح باذن الله تعالى. طبعا مش هنسى اني اقول لك share this video او اعمل مشاركه للفيديو دوت مع اصحابك. شير في الخير، وباذن الله طبعا هتكون عملت سبسكرايب ولايك باذن الله للفيديو وسبسكرايب في القناه. نفع الله بكم، ربنا معاكم ويقويكم ان شاء الله تعالى. كان معاكم طاهر منصور مدرس اللغه الانجليزيه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.